السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لنا ومرحبا بكل مشاهدينا الكرام في البث المباشر من ملعب مدينة سيك الجزائرية التي تحتضن الجولة الثالثة من منافسات كرة القدم لدورة ألعاب البحر الأبيض المتوسط. لقاء المنتخب الوطني المغربي لأقل من 18 سنة اللي غادي يواجه منتخب إسبانيا. المنتخب الوطني المغربي الذي يدخل بمعنويات لعب الدوري السابق. تابعوا المحاولة من الجهة اليمنى لفائدة المنتخب الوطني المغربي. رفعت الكرة داخل منطقة جزاء دي فرصة، ولكن كانت أقرب للحارس أندر الاول لفائده المنتخب الوطني المغربي. المنتخب الجزائري مره اخرى تمريره عرضيه خطيره، كانت فرصه من الجهه الاولى. المنتخب الوطني المغربي واللي كان موضوع المستوى احتياط على اي خطا. كان تدخل واضح من موسكيرا كريستيان لاعب فريق فالنسيا الحكم ليلا الفرنسي. هناك تغطيه من طرف موسكيرا كريستيان. هذه فرصه كان ضغط على الحارس عمر صديق. كاين هناك خطا كره لفائده المنتخب الاسباني. محاوله تمرير داخل منطقه الجزاء، فرصه خطيره الهدف الاول لفائده المنتخب الاسباني. هدف لفائده المنتخب الاسباني. التمريره اللي كانت بشكل ممتاز. رودريغيز الفارو يتمكن من توقيع الهدف. فائدة المنتخب الإسباني لابد من إبعاد الكرات، تسديدة عرضية وتدخل الحارس. سنة تبعد المحاولة بواسطة وسيم الأنطاكي ممتازة في الجهة اليسرى. ياسين خليفي مشات الكرة تبعد اليسرى للاعب سليم الجباري. الحكم غادي يعلن عن الخطأ بالفعل. الحكم اعلن عن الخطأ، كان تدخل كيساعد تنفيذ هذه الكرة الثابتة. لعبت كرة دائرية، تدخل الدفاع. لابد من المنتخب الاسباني على مستوى التسديد. تبعد المرتد الهجومي لفائده المنتخب الوطني المغربي. محاوله الدخول داخل منطقه الجزاء، فرصه دائما كان امكانيه لا ليغان. تبعوا الفرصه من الجهه اليسرى بواسطه لاعب ايمن مورير. ممتاز ضربه جزاء لفائده المنتخب الوطني المغربي بدون نقاش وبدون تردد. الحكم برينو كوستا الحكم البرتغالي يعلن عن ضربه جزاء لفائده المنتخب الوطني المغربي. ايمن مورير المراوغه، الاختراق، الدخول داخل منطقه الجزاء بشكل ممتاز. يتمكن فرصه تسجيل هدف التعادل. ياسين خليفي هدف التعادل لفائده المنتخب الوطني المغربي. فرحه كبيره للعناصر الوطنيه اللي كتمكن من تسجيل هدف التعادل وبالتالي تعديل الكفه في هذه المباراه. ياسين خليفي من نقطه الجزاء يتمكن من توقيع الهدف تقريبا كيجي على بعد 8 ديال الدقائق. الفرصه لفائده المنتخب الوطني المغربي، امكانيه الدخول داخل منطقه الجزاء، ولكن البحث الان عن المرتد الهجومي. هناك تسلل، اعتقد هناك تسلل بالفعل. كان تباطؤ شيء ما ديال الحكم المساعد، ولكن كان تسلل واضح ديال المنافذ. حذري من هذا اللاعب فابيو بلانكو. رفع الكره خطيره لانه كره طويله مشات في اتجاه لاعب ايمن مورير. خدا الكره ايمن مورير، انطلاقه السرعه ايمن مورير، تدخل الحكم هذه المره كيطلب مواصله اللقاء. ايمن مورير السرعه ديالو. المنتخب الوطني المغربي كان الى جانب حمزه انهاري يحاول يرفع الكره داخل منطقه الجزاء. البحث على داخل منطقه الجزاء. اسامه كيفضل انه يرجع الكره. ترفعت الكره، دي فرصه راسيه. ايمن مورير طريقه ممتازه باش فرصه لفائده المنتخب الوطني المغربي بواسطه اسامه ارهون. اسامه رفع الكره ولكن فقط في يد الحارس. رفعت الكره خطيره. كانت المحاولة شكلت خطورة واضحة على دفاع ولا مرمى المنتخب الوطني المغربي بواسطة مسجل الهدف لعب عمر صديق. خروج الحارس لاحظوا الضغط والحكم كمنع خطأ للحارس فرنانديز سيزار. الحكم كتب انه هناك كان فقط البحث على حذري من التمريرات العرضيه. لعبات الكره تدخل والكره في الزاويه. اول لفائده المنتخب الاسباني لابد تكون هناك حراسه فرديه. لعبات الكره الراسيه، ابعاد الكره، لابد ان يكون كذلك الخروج. قد نتابع عبد الله ريحاني وعدد من اللاعبين في الوقت اللي كره في الجهه اليمنى لفائده المنتخب الاسباني بواسطه لاعب فابيو بلانكو. مرات بسلام
لانه كانت تمريره ممتازه عرضيه امام المرمى. لحسن الحظ ما كانش هناك متابعه ديال اي لاعب، خصوصا امتلاك ديال الكره. تمريره في الجهه اليمنى في الوقت اللي هناك رايه على اللاعب حمزه انهاري. كانت انطلاقه ديال حمزه انهاري ولكن كان في وضعيه تسلل. لاحظوا الوقت اللي خد الكره، محاوله شكلت خطوره، كان سقوط حكم يعلن على خطا لفائده المنتخب الوطني المغربي. هزم منتخب فرنسا ب1-0. قدم مستوى قوي ومستوى طيب. كان سقوط ديال لاعب حمزه انهاري. المحاوله وهذا الفرصه لفائده المنتخب الوطني المغربي. حمزه انهاري المطالبه بلمسه يد بضربه جزاء. الحكم كيطلب مواصله اللقاء. مشات للاعب اسماعيل الغربي. اسماعيل الغربي حكم كيمنع خطا. وهذو هما الكرات اللي كيبحث عليهم المنتخب الاسباني. وهذاك هناك انذار اسامه ارهون قدر يتنفذ الخطا. لعبات الكره الدائريه. الحارس تلبيه الله كل التوفيق في الوقت تبع المحاوله وسط لاعب اسماعيل الغربي. تدخل ما فيش ولا خطا. المحاوله اللي بامكان تقدم جديد. تبعد المحاوله لفائده المنتخب الوطني المغربي. خروج حارس حمزه انهاري. انتظر كثير كيلعب الكره دائريه داخل منطقه الجزاء، ولكن عمر صديق لوحده رخصه التدريب كاف برو. هذه فرصه بواسطه لاعب حمزه انهاري كيمرر للاعب يعقوبي. حاول يسدد، حاولت لعب العرضيات، كره طويله، تدخل ديال الحارس الياس. تالي الاهداف تمريره داخل منطقه الجزاء. هناك تغطيه، كره خارج ارضيه الملعب وضربه مرمى لفائده المنتخب الوطني المغربي. تابعوا الخاطئه، تبعد المحاوله المرتد الهجومي لفائده المنتخب الوطني المغربي بواسطه حمزه انهاري. تمريره، فرصه الهدف. كان عمر صديق بامكانه ان يوضع الكره في الشباك. كان بامكان عمر صديق انه يوضع الكره في الشباك. اسامه يعقوبي، فرصه من الجهه اليسرى. وسيم انطاكي يرفع الكره ولكن بعيده. اذا المنتخب الوطني المغربي بواسطه لاعب عبد الله الريحاني امكانيه المراوغه. فرصه الهدف ثاني مره اخرى بواسطه لاعب حمزه انهاري. فرصه الهدف، فرصه السديده، تدخل الدفاع. كانت فرصه لفائده تدخل يونس اخراز. كتضيع من الكره. دي فرصه مرتد هجومي لفائده المنتخب الوطني المغربي بواسطه حمزه انهاري. وهناك لمسه يد، اعتقد انذار بالفعل، انذار مستحق لمارتينيز روجر لانه المرتد. نهايه المباراه هنيئا للمنتخب الوطني المغربي. نتيجه ايجابيه امام المنتخب الاسباني. لاحظوا الفرحه الكبيره ديال العناصر الوطنيه. تاهل الدور النصف النهائي.